اجي تشوفي معايا top 5 ديال هاد السيمانة هادي. من les articles اللي غتشوفوا معايا هو هاد الشوايه هادي اللي فيها ثلاثة ديال العبارات. كاين هاد العبار ديال 29 وكاينه وحده ديال 25 وكاينه حتى الكبيرة اللي الثمن ديالها كيبقى ب 35 درهم. ونبقاو في ال top 5 ديال العيد. كاين عندنا هاد الشوايه هادي، فيها شوايه، فيها بانيني، كتسخن على جوج جوية وراها كتحل، ما كاين les steaks، brochettes، سخني فيها الخبز، اي حاجة. الثمن ديالها كيبقى ب 350 درهم. كتجينا على هذا الشكل هذا وفيها الساروت ديال الحرارة هذيك. المهم كديري على حساب السخونيه اللي بغيتي انت. ومن les top 5 ديال العيد كاينين حتى هاد les brochettes هادو. هاد ال paquet هادي راه فيها 48 pièce والثمن ديالها كيبقى فقط ب 5 دراهم ديال العود. ما كاين عمر وشوي عبد الكريم هاك. ما كايناش. ومن ال top 5 ديال هاد السيمانة هادي هما هاد les plats هادو ديال الحطان. هذا النمرة 40 اللي الثمن ديالو كيبقى 69 درهم، وكاين حتى 36 ديالو في هذا العبار هذا 36 كيبقى الثمن ديالو ب 45 درهم. وكاينين حتى الطبيصلات ديال الطوس، هذا راه تا هو 36 كيبقى الثمن ديالو ب 34 درهم. وراه كاينين شكالات بزاف، وكاينين حتى البيضين ال simple راه فيهم الكبار والصغار ديالهم، هذا راه كيدير الثمن ديالو 25 درهم. وكذلك عندنا الكراده حتى هي من top 5 ديال هذا العيد هذا اللي فيها ثلاثة ديال العبارات، كاينه ديال 30 و25 و21 درهم. فيها ثلاثة ديال العبارات، qualité زوينة ديال العود ملي كتسمعي، يعني ما كاينه كراد غتحتاجوها مزيان في هذا العيد هذا. وفيها حتى هذا الشكل هذا حتى هو فيه ثلاث العبارات، تجينا على هذا الشكل هذا رقيق عليها شوية، كاينه من 19 23 والكبيرة حتى هي 30 درهم. وكاينين هاد الصغارات هادو اللي كيبقاو ديال الربيع، تومة شي حاجة، الثمن ديالهم كيبقى ب 17 درهم، واللي كبر منها بشوية كيبقى الثمن ديالها 19 درهم.